السلام عليكم، حي الله المتابعين. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله يا رب بخير. اعذرونا على التأخير، سبب الانقطاع كنا بالخدمة بالبصرة، عندنا موكب الحمد لله والشكر. واليوم جيت، هاي جيت بعدنا حتى ما نبدل، خنصور بس خنسولف وياهم، طونا مجال ايش صاير هنا ما صاير ما ادري. جيت اول ما كنست وبدلت ماي ولقيت عندنا دجاجة ميتة الشوكية شباب، اخت الوكحة لقيتها ميتة، الحمد لله والشكر. شباب الاهل يعطون هنا اكل وماي بس ما يدرون بيها تمرضت ما تمرضت، فهي انا اعطيتها علاج صارت زين الحمد لله، بس بعد راحت الحمد لله والشكر. وكلام مهم، شاهد الفيديو للاخير، قبل كل شيء حط لايك واشتراك وتعليق حلو مثلك ومشاهدة ممتعة. هذول هسه نريد نصور، خلينا هسه نجي انا مجال شوية شباب، بدلت توني ماي، هاي طلعت مزروفة راح ابدلها. المهم نطب لكم لهنا، هاي ماي هنا مخلي شباب، ديروا بالكم على الماي كلش. الدجاجة لحد الان كاركة، بس على بيضة واحدة كانت وشيلتها وشمرتها لان خربانة. شباب شو تقولون لون كرك؟ انا ما كركة حارة والله، يقولوا لي حط له مكان بارد، بس انا افكر بيها انه ان شاء الله شوية الجو كلش حلو. شوفوا الهواء، هاي اللوت شباب خوش تلعب. هسه اخليكم تصويرها. ها حبايب شو تقولون لون كرك هنا؟ نجيب له بيض مال بشوش، والله ما ادري، علقونا هي كلش كاركه منتهي، بس اعطيها بيض تقف. شباب اعذروني كلام كلش مهم هسه راح ابدي بيه، بس اول شي خلينا نعطيهم اكل، خطيه جوعانين مهمولين كلش، يعني بس اكل وماي. راح تقولون ليش تتاخر؟ هسه اعطونا مجال. هاي خبز على عظام، طماطة خربانة، كل شي كل شي ما بقى. يلا هسه نبدي. اللهم صل على محمد وآل محمد. الشوكية طتكم عمرها، اجيت شمرتها حتى ما صورتها، الحمد لله والشكر ما مقسومة، انه مو ما مقسومة، بس تمرضت، هي تمرضت وصارت زينة الحمد لله، بس لازم واحد يوكلها ثوم وبصل، فالمهم راحت الحمد لله والشكر. واعذرونا على التأخير. وقبل كل شي قناة حسين التويجي بالوصف، يستاهل وصلوا 1000 شباب، محتوى كلش حلو يستاهل، راح اخليه باول تعليق مثبت بالوصف. شباب ذول ياكلون الحمد لله والشكر ما شاء الله. هذا يردن خضرة، سنزلها لهم، ننزلها لهم. هاي ريحان على حشيش، اخليها هنا وما ياكلون ولا راحتهم. هسه راح يجون ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب بين الحجم عندكم بعد، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا والله شوف انها نثية، خلنا نفحصها لأتأكد، انا ما اقدر احكم، يجوز تطلع هاي نثية وذاك فحل. لا ذيك والله نثية، بس هذا اعتقد نثية. يلا نجيب لهم فحل. المهم شباب سبب التأخير، كنت اخدم بالبصرة، عندنا موكب الحمد لله والشكر، فما نشرت، اعذروني خاف نتأخر. هسه وهاي يسألوني يقولوا احنا نتابعك غير انك محتوى وكذا وكذا وحكي هواي، فانتم على عيني وعلى راسي، كل واحد يتابعني. ايش راح اسوي؟ ادي راح ابدل البال تدرون بيه، اريد اجيب لكم شغلات كلش حلوه، بس هسه ما اقدر اشتغل لان فترة محرم ما نقدر. راح اروح انا هم اخدم بعد كم يوم، اروح بعد ما اجي ومشاي تجي، فبعد ما اقدر اشتري شي. خليها ان شاء الله ورا المشاي راح اجيب لكم دجاج، اعطيكم شروحات. واحد اذا اريد شي يعوف شي. هسه انا اريد اخدم، اذا اخدم ذني ظلن يعني بس اكل وماي، يعني تطيح مريضة وحدة. هذول الحمد لله واشكر صحتهم خير من الله. هسه اذا متمرضة له هاي تموت، ما حد يعالجها، لا يدرون لا يعرفون لها المرض ولا لا يودون البيطري. المهم والجو حار، درجة الحرارة كلها 50 52 بالناصرية حاليا. اليوم 45. زين هسه قاعد اصور عود الصبح والجهاز كل ساعة يحمل وابدله. فان شاء الله بس نرجع من المشواية راح ابدي لكم محتوى كلش حلو هو مثله، وراح انوع وياه صيد. يعني تصيد على السمك، بسلية، ذن السوالف شوي النوع، مو كله دجاج دجاج، يعني المتابع هم يمل. وبخصوص الدجاج راح اجيب لكم دجاج كلش حلو، كله مثل هاي، كله مثل الوكحة. شوفوا الوكحة، دجاج كله راح يصير مثلها، بس ما طلع ذني. لا، لما اجيب اريد اجيب كل شيء، بس قلت لكم فترة مشاية، اعذروني بس هاي الفترة ونجيب لكم. ديك يطلع اجيب دجاجات بعد فد خمسة ستة كلها مثل هاي. وهذول احط حمد جاهز تو وديته برد، حطيته بالثلاجة. شباب لو هسه ايفون، الجو حار. شوف هنا يموتون على السبح، يموتون. اطلعهم من الماء هسه في الفيديو قبل ما اقطع ولا ثانية، قبل بالمباشرة اروح اطببهم، يستودنون هيك غير هيك قوة قوة، يعني مو برضاتهم، اطببهم لين ما يطلعون من ذاك الصوب. انشهم يطلعون بهذا الصوب، يعني عندهم حساسية من الماي. بس اذا هنا لا، اشوفهم كل ساعة ساعة يبدلون هذا السطل وهذا وهذا كلهن. هسه هذا خلصوه، هو مزروف وسبحوا بيه راح، يراد لهم حوض يتونسون بيه. شوف شوف، هسه اروح للمحمية ونصور لكم اللوت من يطيرن. شباب والله ما ناسيكم، انا كل شي اريد اجيب لكم. هسه متابع، تريد شرح، تريد انتاج اراويك، تريد نظام غذاء مال الدجاج شلون، يعني شغلات هواي واكثر المتابعين ما يعرفونها، فلازم نعطيكم اياها. بس هسه حاليا انا قلت لكم عذرونا بس هاي الفترة. واشكر شكو واحد راسلنا على الفيس وعلى انستغرام وعلى الواتساب يقولوا ليش ما تنشر، ليش متأخر. اشكر شكو واحد علق تعليق حلو، بتعليقكم الحلو نستمر. و طبعا شباب علقونا، شو تقول لهم مكركة نفس المكان مال بلانة ذيك السوداء، هنا كانت قافة هنا، يعني عندي بيها امل يفقسن. شوفوا هسه 8 الصبح، شوف الحر، بعد انتم حكموا. سدت حليك بالصور. شوفوا الجو حار كلش، طلعوا. وش تقول لو نكركها؟ علقونا انتم. هذا خوش بس هو يعني ما يلقح، هنا المشكلة. هسه نصور لكم المحمية ان شاء الله. ورا هذا الفيديو احتمال راح اصور لكم فيديو مال مغامرة او صيد، شو تقولون؟ بعد انتم علقوا. هذا الفيديو قصير، الفيديو الجاي نعوضكم لان تدرون معذور ظروف، بس هاي الفترة شباب وراها كل شي اجيب لكم. والمحمية راح اجيب بيها ملكي وفنجس وسمان ملكي، كل شي. هنا احط قلوبات، فقلت لكم بس شوي ورا بس هاي الفترة. وتحياتي لجميع المتابعين الطيبين، ومع السلامة. ما شاء الله صورت شوي. تعال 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 مكوحة. يلا شباب ما شاء الله، شوف ابوه مشاغب تو قاطع نوس. اللهم صل على محمد وآل محمد. ذوله بس هذا ما شاء الله. ذن اللوت على تور كلها طار السور، هذا بعد ما طاير بس ركزوا لي عليه. الشمس ما قاعد توضح شباب. بس يقول ليش مخلي اللوت خريجا غريجا؟ ها صدق اول هاي ذا النجم شباب. هسه يقولوا ليش تطير التور ويا اللوت؟ شباب هسه فترة مشاية ما اقدر، بالي مو يمهن، قاعد نخدم، فان شاء الله بس تقضي المشاية تفلش الوادم ورا الأربعينية افرتهن. اخلي اللوت وحد والتور وحد، من التور لاخوي. شوف هسه هاي لوت، لاحظوا. هاي لوت. ما شاء الله، هاي بعد هيجي بس لياقة، بعد تتخربط، بعد ثلاثة ما طيرت لوت. تعال، هاي حطه، شوف هاي اللوت، هاي لوت. شوفوها. ما شاء الله، خوش لعب. ذولا توهم بادين مخاليف. شوف هذا، ما شاء الله، ما شاء الله، مخلف مال السنة هذا شباب. الشباب ما شاء الله كلش قوي، انتم حكموا.